السلام عليكم أعزائي المشاهدين متتبعي الكرام، سيداتي وسادتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ اليوم امينه اللي من قناه امينه الشاو جابت لكم واحد البسبوسه اللي كتجي رائعه، بسبوسه بمذاق ديال الليمون، كتجي على هذا الشكل وكتجي خفيفه وسهله في التحضير. الا بغيتوا الطريقه ديال التحضير ديال هذه البسبوسه والمكونات ديالها، تبعوا معنا الفيديو، من الاول حتى الاخر، وان شاء الله راه غتعجبكم البسبوسه الا حضرتوها ودرتو بحالها. فرجه ممتعه وعلى بركه الله. لهاد البسبوسه اعزائي المشاهدين كما قلت لكم كنحتاجوا 4 البيضات على هذا الحجم، ماشي صغار يعني تبارك الله كبار. 4 البيضات. كنحتاجوا كاس الزيت، كاس ديال الليمون، كاس ديال سنيده، 3 الكيسان لاروب ديال السميده رقيقه، هذه سميده رقيقه ديال الحلوى، كاس ديال الكوك اذا راه عبرتو، كاس ديال الكوك. عندنا 2 خمارات ديال الحلوى من حجم 8 غرام، 1 الفانيا. بالنسبه للتزيين كنحتاجو كاس ديال الليمون، عصير ديال الليمون اللي غادي نسقيو به، هو قليل من السكر غنسقيو به، ومن بعد غادي نزينو بالشكلاط اللي هو على هذا الشكل، هذا اللي كيكون على هذا الشكل خاص بالحلوى. هذا راه شكلاط ابيض واسود وبني. هذا بالنسبه للمول ديالنا كندهنوها بالقليل من الزبده وكنرشوا عليها السميده اللي غادي نستعملوا، سميده رقيقه اللي غادي نصاوبوا بها البسبوسه. غادي نرشوها في المول ديالنا، ما غاديش نديروا الفورس، غادي نديروا السميده الرقيقه من بعد ما كندهنوا المول بالزبده. وهذه هي المول اللي غادي نستعمل انا، اللي غندير فيها هاد البسبوسه. دابا ملي قدمت لكم المكونات ديال هاد البسبوسه غادي ندوزو باش نتعرفوا على كيفيه ديال التحضير ديال هاد البسبوسه. بقاو معنا وتبعوا معنا المراحل كامله. هنا كما كتشوفوا اعزائي المشاهدين راني وضعت البيض نتاعنا في هاد البانيو وضفت ليه سنيده، وقبل راني درت واحد القبيصه ديال المليحه، دابا غادي نبدا نضرب فيه حتى يتجانس ليا الخليط كامل ويتجمع ليا، وديك الساعه نتلاقاو باش نضيفوا ليه الزيت والعصير ديال الليمون. هذا اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا البيض ديالنا صافي قرب لينا مع السكر بزاف ديال المليحه. دابا غادي نضيفوا له ان شاء الله الزيت والعصير ديال الليمون. هنا غادي نضيفوا العصير ديالنا ديال الليمون، وغادي نضيفوا الزيت ديالنا، ومن بعد غادي نكملوا ونستمروا في التطراب. دابا غادي نضيفوا الزيت،
هو خوينا الكميه ديالنا اللي قلت لكم في الاول في المقادير اللي هي كاس، نفس الكاس اللي عبرت به السكر، عبرت به الزيت، عبرت به عصير الليمون، عبرت به الكوك، عبرت به السميده، نفس الكاس هو اللي عبرت به جميع المقادير. دابا كما قلت لكم غادي نبقاو نطربوا ونستمروا في التطراب حتى يتجانس لنا الخليط. ملي غادي يتجانس كامل ديك الساعه غادي نضيفوا له السميده ديالنا والكوك. هو كملنا هذاك البيض اللي هو والسكر والزيت والعصير ديال الليمون، كملناه في التراب، طربته مزيان حتى دار هاد الرغوه هكا. دابا غادي نضيفوا له داك الكاس ديال الكوك اللي هو عبرته ديجا هنا، وضعته في هاد او لا نحطوا هاد الجبانيه كتوقع يو هاد جوج هاد 3 الكيسان الا ربع ديال السميده غنطربوهم مزيان، ومن بعد نتلاقاو باش نضيفوا له هذاك الفاني ديالنا والخمارات ديالنا. يلا انا غادي نطرب نستمر في التطراب ونتلاقاو. بسم الله. هو دا الخليط ديالنا، ها هو غادي نضيف هذاك الساشي ديال الفاني والخمارات ديالنا اللي غادي نغربلهم فوق من هذا الخليط. وديك الساعه نشوف الا باقي، حيت انا ما درتش السميد كلها، خليت هذا المقياس هذا، نشوف الا باقي خاصني نزيد السميد نزيدها، ما كانش حيت على حساب الجوده ديال السميد. الا كانت هذيك الكميه اللي درت ديال 2 كيسان ونص كافيه بركه. الا خاصني مازال نزيد، راه باقي عندي هنا حساب 4 كاس نزيدو باش تكون 3 كيسان الا ربع. غالبا كتكون ما بين 2 كيسان ونص حتى 3 كيسان الا ربع. انا دابا غادي نحط الساشيه ديال الفاني هنا، ونغربل الخماره ونسكبها على الخليط ونتلاقاو. هي دا الخمار ديالنا ربيتها فوق الخليط، ودرت ديك الساشي ديال الفاني. انا غادي نطرب ونشوف الكثافه ديال الخليط. الا كان بركه راه صافي غادي ندهن المول ديالي ونصبو فيها. الا كان خاصني نزيد شي سميد راه غادي نزيدو. كما شفتوا راني خليت حساب ديال 4 كاس، ديك الساعه غادي نزيدو عليه. انا دابا غادي نطرب ونتلاقاو باش نكملوا التتمه ديال الفيديو ديالنا ان شاء الله. هيا اعزائي المشاهدين، البسبوسه ديالنا راها صافي كملتها في الجميع. اكتفيت بهذيك 2 كيسان ونص اللي درت ديال السميد. كما شفتوا هذاك 4 كاس ها هو راه ما درتوش. غادي ندهن المول ديالنا بالزبده ونرشها بالسميد ونصبوا فيها الخليط وندوزوه ان شاء الله للفران. هيا المول ديالي راه هي صافي دهنتها بالزبده ورشيتها بالسميد. دابا غنصب فوق منها الخليط. ايوا المهم انا غنصب ونتلاقاو. كما شفتوا راني قبيله لحت الجبانيه حيت ما كنعرفش نسجل البيض ونخدم بيض. نتلاقاو من بعد ما نقاد الخليط ديالنا في المول. هي دابا صبيت الخليط كله في المول. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للفرن ديالنا كما المعتاد. راه بحال كما كطيبي الكيك ولا سميتو، كتدخلي البسبوسه للفران على درجه حراره ديال 180 درجه، وكتشعلي له لتحت عاد كتشعلي له الفوق صافي، وما كتحليش عليه حتى كطيب. وديك الساعه كنخرجوها باش
نسقيوها من بعد ما كنحضروا السقوه ديالنا اللي غادي نسقيوها بها. يلا بين ما طيب لينا البسبوسه ديالنا نتلاقاو بحول الله. هيا اعزائي المشاهدين، السقوه ديالنا اللي غنسقيو بها البسبوسه هي واجده. هي صافي، راني درت فيها كاس ديال ليمون، ودرت فيها معلقه كبيره ديال سنيده، ودرت فيها راس المعلقه صغيره ديال الروح ديال الحامض. دابا راه واحد الريحه هائله هنا. نخرجوا البسبوسه ديالنا ونسقيوها بها ونتلاقاو. هيا البسبوسه ديالنا خرجت من الفران كما كتشوفوا، هي كتجي محمره. دابا غادي نخوي فوق من هذيك السقوه اللي وريتكم اللي حضرت، نسقيوها بها. ماشي مشكل، هاد شي تيبان لكم بحال هكا راه غادي كله يتحيد. يلا نكمل السقيه ونتلاقى معكم. هاهي كما قلت لكم انا سقيتها كامله. هاهي داك السقوه كامله اللي كنت وريتكم من قبل وجدت، ها هي دي. دابا غنحيدها من المول باش نديرها في الطبسيل ونمشي نزينها ان شاء الله. هيا مشاهدي الاعزاء، البسبوسه ديالنا كما كتشوفوا راني زينتها هنايا. درت ليها هذا الشكل ديال الموتيف ديال وريقه الشجر، ومن الجناب كاين الكوك، والوسط درت فيها دوك الحبيبات تاع الشكلاط. ها هو دا، هي هذه البسبوسه ديالنا. كنتمنى ان البسبوسه ديالنا تنال الاعجاب ديالكم. كما تنقول لكم ديما ما تنساوش وما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم وبالمشاركه ديالكم في القناه ديالنا باش يوصلكم ديما الجديد ديالنا. حتى هنا تنقول لكم بسلامه وتبقاو على خير وبصحه والراحه. البسبوسه ما تردوش، جربوها، راه هي كتجي هائله بالمذاق ديال الليمون. هي دي البسبوسه ديالي راه كتجي هائله. حتى هنا تنقول لكم مع السلامه، دمتم في رعايه الرحمن والى اللقاء. مع السلامه.